السلام عليكم أعزائي الطلبة. محاضرة اليوم هي تكملة لمحاضرة الخلية وأهم العضيات الموجودة في الخلية. في محاضرة اليوم نتكلم عن السيتوسكيلتون وعن السيل ترانسبورت. The cytoskeleton. What is the cytoskeleton? The cytoskeleton is a complex array of microtubules, microfilaments, or also called actin filaments, and intermediate filament. الهيكل الخلوي أو ما يسمى بالسيتوسكيلتون هو عبارة عن دعامة أو هيكل يوجد في داخل الخلية، يتكون من مجموعة من القضبان المجوفة التي تكون مسؤولة عن إعطاء الشكل والدعم للخلية. So, what are the functions of the cytoskeleton? Determine the shapes of cells. Play an important role in the movement of organelles and cytoplasmic vesicles and also allow the movement of entire cells. وظائف السيتوسكيلتون هي بالبداية أو بالدرجة الأولى تحديد شكل الخلية. الوظيفة الأخرى هي يلعب دور مهم في حركة العضيات الأخرى الموجودة في السيتوبلازم، وبالتالي يكون مسؤول أيضا عن حركة الخلية بأكملها. In this slide, I will talk about the first part of the cytoskeleton, which is called microtubules. So what is the microtubule? Microtubule is the largest element of the cytoskeleton. It is like a hollow cylinder. الجزء الأول من الهيكل الخلوي يسمى الميكروتيوبيول، وهو عبارة عن أسطوانة مجوفة ويمثل أكبر الأجزاء التي تشكل الهيكل الخلوي. So what is the protein subunit of the microtubule? The protein subunit of a microtubule is a heterodimer of alpha and beta tubulin. And what are the functions of the microtubules? The functions of the microtubules: number one, maintain cell shape, organize and move organelles, support cilia and flagella, participate in the vascular transport, and finally separate chromosome during the process of cell division. أي أن الميكروتوبيولز يقوم بمجموعة من الوظائف المهمة. أول هذه الوظائف هي الحفاظ على شكل الخلية، والوظيفة الأخرى هي يساهم في حركة العضيات الأخرى الموجودة في السيتوبلازم، وكذلك مهم جدا في تركيب كل من السيليا and فلاجيلا أو الأهداب والأصوات، وكذلك يساهم في عملية الفيزيكولار ترانسبورت، وهو أحد أنواع النقل الموجود في الخلية، واللي راح نتكلم عنه بتفاصيل أكثر في نهاية هذه المحاضرة. كذلك له دور مهم في عملية فصل الكروموسومات خلال الانقسام الخلية. فهذه هي أهم الوظائف المهمة في هذا الجزء. The second part of the cytoskeleton is called intermediate filament. So what is the intermediate filament? The intermediate filaments consist of more than a dozen protein, for example keratin and neurofilament. أي أن الجزء الثاني من الهيكل الخلوي يسمى بالintermediate filament. هذا الجزء يتكون من حوالي من أكثر من 12 بروتين. من أمثلة هذه البروتينات هي بروتين الكيراتين وكذلك النيوروفيلامنت. What are the main functions of the intermediate filament? The main functions of the intermediate filament are provide structural support and stabilize junctions between cells. Bundles of keratin filaments called tonofibrils associated with the certain classes of intercellular junctions which are called desmosomes that common in epithelial cells. أي أن الوظائف المهمة والأساسية التي يقوم بها الانترميديت فيلامنت هي أولاً إسناد ودعم الخلية وأجزاء العضيات الأخرى الموجودة بالخلية، وكذلك الوظيفة الأخرى المهمة هي
تثبيت الخلايا المتجاورة بواسطة نوع من الربط يسمى الديزموزوم، حيث أنه الخلايا المتجاورة ترتبط مع بعضها البعض بمجموعة أو بأنواع مختلفة من السيل جنكشن تسمى بالسيل جنكشن، والتي سوف نتعرف عليها في نهاية هذه المحاضرة. واحدة من هذه الأنواع تسمى بالديزموزوم، والذي يقوم بهذا النوع هو بروتين الكيراتين الموجود في الانترميديت فيلامنت، وهذا النوع من الربط هو يكون خاص بالخلايا الطلائية أو ما تسمى بالإبيثيليال سيلز. The third part of the cytoskeleton is called microfilaments or actin filaments, which represent the thinnest part of the cytoskeleton. And the protein subunits of a microfilament are actin and myosin. And the main functions of the microfilaments are maintenance cell shape, cell movement, muscle contraction, and cell division. أي أن خيوط الأكتين أو الميكروفيلامنت هو يمثل الجزء الثالث من الهيكل الخلوي، والذي يتكون من بروتين الأكتين وكذلك الميوسين، وهذا الجزء يلعب دور مهم في إدامة شكل الخلية وحركة الخلية وكذلك في تقلص العضلات، إضافة إلى دور المهم في عملية انقسام الخلية. The other important organelles in the cell cytoplasm called centrosome. So what is the centrosome? The centrosome is an organelle found in a single pair located near the nucleus in the cell cytoplasm. أي أن الجسيم المركزي هو أحد العضيات المهمة التي توجد في سيتوبلازم الخلايا، ويكون هذا الجزء موجود بهيئة زوج وأيضا يقع بالقرب من النواة. So it consists of paired centrioles and complex of protein، يتكون من مجموعة من البروتينات ومن زوج من المركزات. هذه هي المركزات كما نلاحظ بالرسم موجودة في داخل السنتروسوم. And the main function of the centrosome is to organize and prepare the centrioles for cell division. أهم وظيفة يقوم بها السنتروسوم هي تنظيم وتهيئة المركزات الموجودة فيه لعملية انقسام الخلايا، وأيضا راح نتكلم عنها بالتفصيل إن شاء الله في محاضرة انقسام الخلية. What is the centrioles? The centriole is a cylindrical structure found in two pairs located near the nucleus in the cell cytoplasm. فإذا المركز أو المركزات هي عبارة عن أجسام أسطوانية الشكل مثل ما نلاحظ في الصورة، وتكون هذه الأجسام موجودة بهيئة زوجين في الخلايا، وعادة تتواجد بالقرب من النواة. Each centriole is composed of 9 microtubule triplets. So what is the meaning of 9 microtubule triplets? أي أن المركز يتكون من 9 مجاميع من النبيبات الدقيقة، كل مجموعة تتكون من 3 من هذه النبيبات. أي أن الوحدة الأساسية التي تدخل في تركيب السنتريولز هي الميكروتيوبولز، وإن الميكروتيوبولز ينتظم بهيئة 9 مجاميع، كل مجموعة تكون متكونة من 3، وهذا ما نقصد به 9 microtubules triplets. بالنسبة للوظيفة الأساسية التي يقوم بها السنتريولز هي arrange the spindle fibers in the cell division. له دور مهم في عملية انقسام الخلية، وأيضا راح نتكلم عليه بالتفصيل في محاضرة انقسام الخلية، وأيضا يساعد في تكوين السيليا and flagella that aid in movement of sperm and ova during fertilization. أي أن السنتريولز له دور مهم جدا في تكوين الأصوات والأهداب، والتي تساعد في حركة كل من السبرم وكذلك الأوفا في عملية الفرتلايزيشن. هذا فيما يخص السنتريولز.
slide, I will talk about the types of cell junction. Cells are grouped together to form tissues where the membrane of one cell touches that of another. They tend to join up. أي أن الخلايا المتجاورة ترتبط مع بعضها البعض بما يسمى بالcell junction. هناك طرق متعددة لارتباط هذه الخلايا. سوف نتعرف على ثلاثة من هذه الطرق في هذه المحاضرة. بالنسبة لل first type of cell junction called tight junctions. As we can see here, the protein from each membrane fuse and thereby seal in the cell content. أي أن البروتينات في كل من الخلايا المتجاورة سوف ترتبط مع بعضها البعض وبالتالي سوف تلتحم هذه الخلايا. أما النوع الآخر واللي تكلمنا عليه في السلايد اللي يخص الانترميديت فيلامنت هو الديسموزومز. هذا النوع من السيل جنكشن راح يتم ارتباط الخلايا المتجاورة مع بعضها البعض بواسطة الانترميديت فيلامنت وبالتحديد البروتين اللي سميناه الكيراتين. أما النوع الثالث من السيل جنكشن هو اللي يسمى بالجاب جنكشن. So the cells are joined by means of protein channels. هنا راح يستخدم القنوات البروتينية التي توجد في البلازما ممبرين وبالتالي ترتبط الخلايا المتجاورة مع بعضها البعض عن طريق هذه القنوات وأيضا تمر من خلالها السولت والشوجر والأمينو أسيد وكذلك الفيتامين ممكن أن يصير لها ترانسبورت عبر هذا النوع من الشانل. فإذا السيل جنكشن there are three type of cell junction. tight junction واللي من خلاله راح يرتبط البروتين في الخلايا مع البروتين الموجود في الخلية المجاورة الأخرى. أما النوع الثاني هو الديسموزوم. هذا النوع الانترميديت فيلامنت راح ترتبط لهذه الخلية مع الخلية المجاورة إلها. والنوع الثالث هو الجاب جنكشن. هذا النوع اللي هو يكون بواسطة ارتباط الخلايا المتجاورة بواسطة البروتين channel. فهذه هي الأنواع الثلاثة من السيل junction. What are the mechanisms of transport across the plasma membrane? The first one called vesicular transport. So the vesicular transport, in this type of transport, vesicle form or lost as material is brought into a cell or released from a cell. And this type of transport include exocytosis and endocytosis. أي أن النقل بواسطة الحويصلات هو يعتمد على أما دخول المواد إلى داخل الخلية وبالتالي سوف تتكون الحوصلة أو خروج المواد من الخلية إلى الخارج وبالتالي سوف تنتهي الحوصلة بطرح المواد اللي موجودة في داخلها إلى خارج الخلية. هذا النوع يعتمد أو يتكون من نوعين أما exocytosis أو endocytosis. So first of all we will talk about the exocytosis. There are many substances that must exit from a cell. For example, the secretions produced by Golgi complex need to leave the cell if they are going to do their job. The secretions or enzymes are packaged into vacuoles and then move toward the cell membrane where they are discharged. فإذا عملية الإكزوسايتوسيس هي طرح الفضلات إلى خارج الخلية أو مو شرط تكون فضلات قد تكون إنزيم أو بروتين تم تصنيعها في داخل الكولجي كومبلكس جهاز كولجي فور إكزامبل والمفروض هذه المواد تنتقل إلى المكان الصحيح حتى تؤدي وظيفتها. فهذه الحالة تحتاج إلى نقل يسمى بالإكزوسايتوسيس أي أن الحويصلات نلاحظ أنه هي اللي تكون حاملة للماتيريالز اللي المفروض تطرح خارج الخلية تبدي تنتقل وبيكون انتقالها باتجاه البلازما ممبرين إلى أن تلتصق مع البلازما ممبرين وبالتالي يصير لها التحام مع البلازما ممبرين وتنفتح هذه الحويصلة وتطرح المكونات اللي المفروض تنطرح إلى خارج الخلية. فهذا النوع من الفاسيكولار ترانسبورت اللي سميناه بالإكزوسايتوسيس. الجزء الآخر من الفاسيكولار ترانسبورت هو الاندوسايتوسيس.
The large molecules or other materials can enter the cell by this method. إذا هي دخول الجزيئات الكبيرة والمواد الأخرى إلى داخل الخلية. فإذا هذه العملية هي is reverse of exocytosis، عملية معاكسة لعملية الإكزوسايتوسيس اللي تكلمنا عنها بالسلايد السابق، واللي قلنا إنه هي خروج المواد إلى خارج الخلية. الاندوسايتوسيس تتكون من 3 types. أول نوع هو الفاجوسايتوسيس أو ما يسمى بالcell eating is the ingestion of the particles such as bacteria or dead cell remnants. يعني الأجسام اللي ممكن يصير لها هضم قد تكون بكتيريا داخلة للجسم أو بقايا مثلا الخلايا الميتة. الخلايا المتخصصة في هذا النوع من الاندوسايتوسيس واللي سميناه بالفاجوسايتوسيس هي خلايا الدم المتمثلة بالمايكروفيجز وكذلك النيوتروفيل. فإذا هذا النوع الأول اللي يمثل التهام الأجسام الصلبة أو السوليد بارتيكلز عن طريق عملية تسمى بالسيل ايتينج أو الفاجوسايتوسيس. أما النوع الثاني اللي يسمى بالبينوسايتوسيس أو ما يسمى بالسيل درينكينج، إذا من اسمه هو خاص للليكويد ماتيريالز، خاص للمواد السائلة اللي راح يصير لها packaged into a vacuole or vesicle which is taken into the cell. هذا هو النوع الثاني اللي راح ياخذ المواد السائلة إلى داخل الخلية. أما النوع الثالث اللي يسمى بالreceptor mediated endocytosis. So this type of endocytosis, the plasma membrane receptor first bind specific substances. يعني البلازما ممبرين اللي تكلمنا عنه في المحاضرات السابقة يحتوي على مجموعة من المستقبلات receptor. هذه المستقبلات تكون خاصة للارتباط مع specific substance، مع مواد خاصة. فالريسبتر راح يرتبط مع المادة الخاص بها وينقل ينقل هذه المواد إلى داخل الخلية. فإذا عملية الاندوسايتوسيس هي عملية إدخال المواد أو الجزيئات الكبيرة إلى داخل الخلية. هذه العملية تحدث بثلاث طرق، أما بطريقة الفاجوسايتوسيس أو ما يسمى بالسيل ايتينج التهام المواد الصلبة، أو قد تكون بينوسايتوسيس اللي هي خاصة للليكويد ماتيريالز المواد السائلة، أو تكون عن طريق استخدام الريسبتر أو المستقبلات الموجودة على البلازما membrane. The second method of transport is called diffusion. So the diffusion is a passive process of transport. Single substance tends to move from an area of high concentration to an area of low concentration until the concentration is equal across the space. This type of transport does not require energy to move substance. هذا النوع من النقل يسمى بالانتشار أو الانتشار البسيط، وفي هذا النوع لا يحتاج إلى طاقة لأن تتم انتقال المواد من التراكيز العالية إلى التراكيز الواطية، وإلى أن يتساوى أو إلى أن تتساوى هذه التراكيز على كلا الجانبين. الليبيد soluble material أو المواد الذائبة في الدهون can easily slip through the hydrophobic lipid core of membrane. مثل ما تعرفون طلاب إنه البلازما ممبرين يتكون من طبقتين من الفوسفوليبيد سميناها الفوسفوليبيد بايلير. هذه الطبقتين هي عبارة عن أو متكونة من هيد اللي يكون بولر أو هيدروفيليك محب للماء، وتو تيلز اللي هي تكون هيدروفوبيك أو كارهة للماء اللي هي تمثل الطبقة الدهنية. فعادة المواد اللي لها القابلية على الذوبان في الدهون تمر من خلال هذه الطبقة الدهنية الكارهة للماء بسهولة. من هذه المواد هي الفيتامينات مثل فيتامين A و D و E و K. كذلك الأدوية التي لها القابلية على الذوبان في الدهون fat soluble drugs also gain easy entry into cell and are readily transported into the body tissue and organ. فالأدوية اللي هي لها قابلية للذوبان بالدهون أيضا تمر من خلال هذا الجزء من البلازما ممبرين بسهولة. من الجزيئات التي تنتشر أو التي تمر بواسطة الانتشار البسيط هو المولكيولز of oxygen and carbon dioxide، أيضا تمر في الخلية بواسطة هذا النوع من الانتشار.
فإذا هذا النوع من الانتشار يسمى passive process of transport because this type of transport does not require energy لا يحتاج إلى طاقة. لماذا لا يحتاج إلى طاقة؟ لأنه المواد تنتقل من التركيز العالي إلى التركيز الواطئ إلى أن يتساوى التراكيز على الجانبين. The other method of transport is called facilitated transport. The facilitated transport is the movement of ions and polar molecules down their concentration gradient, assisted across a selectively permeable membrane by a transport protein. هذا النوع من النقل يسمى بالفاسيليتيتد ترانسبورت. أيضا تنتقل بالأيونات والجزيئات من التراكيز العالية إلى التراكيز الواطية، وبذلك فهو أيضا passive process وأيضا لا يحتاج إلى energy. So these protein carriers take ions and polar molecules into cell quicker than would be expected for normal diffusion process. أي بمعنى أنه هذا النوع من النقل ينقل المواد بصورة والأيونات والجزيئات بصورة أسرع مما هو عليه بالانتشار البسيط. طبعا هنا راح يستخدم البروتين شانل والبروتين كاريرز أو البروتينات الناقلة اللي تكون حاوية على ريسبتر أو مستقبلات. تكون هذه الريسبتر هي specific ل special substances لمواد معينة. تكون هذه المواد خاصة، يعني تيجي ترتبط بصورة خاصة مع هذا الريسبتر أو مع المستقبل الخاص بها، وأيضا تدخل إلى داخل الخلية. هذا النوع من النقل هو لا يحتاج إلى طاقة، وهو أسرع من النقل أو الانتشار البسيط. أما الأكتيف ترانسبورت فهو أيضا أحد أنواع أو طرق النقل التي تحدث بالخلية، ولكن هذا النوع من النقل هو يختلف عن الأنواع السابقة اللي تكلمنا عنها. هذا النوع هو يحتاج إلى إنرجي، يحتاج إلى طاقة. لماذا؟ لأن المواد تنتقل من التراكيز الواطية إلى التراكيز العالية أو ما يسمى against the concentration gradient. فمثل ما نلاحظ هنا بالصورة إنه المواد تنتقل من التركيز الواطي إلى التركيز العالي. لهذا السبب فإن هذا النوع من النقل يحتاج إلى energy. أما انتشار الماء فيسمى بالأوزموسيس، أي إن الأوزموسيس هو diffusion of water through a semi-permeable membrane according to the concentration gradient of water across the membrane. أي إن هذا النوع من النقل هو خاص فقط للماء، فينتقل الماء عبر السيمي-permeable membrane، وهذا أيضا يكون اعتمادا على تراكيز الماء. فنلاحظ إنه الماء ينتقل من الهاي concentration إلى اللو concentration. إذا هذا النوع من النقل هو فقط خاص بالماء. اعتماداً على حركة مرور الماء من وإلى داخل الخلية بواسطة الأوزموزيس، لابد من التعرف على مصطلح جديد مهم جداً وهو مصطلح التونسيتي. So what is the meaning of the tonicity? Tonicity is the ability of an extracellular solution to make water move into or out of a cell by osmosis. And there are three terms are used to describe whether a solution will cause water to move into or out of a cell. هناك ثلاثة أنواع من المحاليل التي يمكن استخدامها لمعرفة فيما إذا كان الووتر أو الماء سوف يدخل إلى الخلية، أو هي التي تحدد فيما إذا كان الماء سوف يدخل إلى الخلية أو يخرج من هذه الخلية. فهذه المحاليل الثلاثة المهمة هي الإيزوتونيك solution, الهايبوتونيك solution and the hypertonic solution. So the first type of this solution is the isotonic solution. So the extracellular fluid has the same concentration of solids of the fluid inside the cell. أي بمعنى إنه الإكستراسيلولر فلويد التراكيز أو السوائل الخارج خلوية تكون مساوية أو لها نفس تركيز المواد المذابة في داخل الخلية. فمثل ما نلاحظ هنا بالرسم
إنه هذه هي المادة المذابة اللي موجودة خارج الخلية لها نفس تركيز المادة الموجودة في داخل الخلية، وبذلك therefore this type of solution cause neither shrinking or nor swelling of cell and tissue. إذا هو لا يسبب أي انكماش أو أي انتفاخ للخلايا والأنسجة. لماذا؟ لأن تراكيز المواد المذابة خارج الخلية هي نفسها نفس التراكيز في داخل الخلية، وبالتالي فإن الخلية لا راح تتعرض إلى الانكماش أو الانتفاخ. فإذا هذا النوع من المحاليل يسمى بالisotonic solution. The second type of solution is called hypotonic solution. The extracellular fluid has a lower concentration of solutes than the fluid inside the cell, and therefore the water passes into the cell. أي أن تراكيز المادة المذابة الخارج خلوية تكون هي أقل من تراكيزها الموجودة في داخل الخلية. بما أن تراكيز المادة المذابة خارج الخلية هي أقل، بمعنى أنه كمية الماء راح تكون أكبر، وبالتالي فإن الماء سوف ينتقل من التراكيز العالية إلى التراكيز الواطية، أي أن تركيز الماء يكون أعلى خارج الخلية مقارنة مع تركيز الماء داخل الخلية، فمما يسبب بدخول الماء إلى داخل الخلية وبالتالي انتفاخ الخلية ومن ثم انفجارها. هذا النوع من المحاليل هو نسميه بالهايبوتونيك solution. النوع الثالث من المحاليل هي تسمى بالهايبرتونيك solution. هذا النوع من المحاليل تكون extracellular fluid having a higher concentration of solutes than the fluid inside the cell, and the fluid contain less water than the cell does. أي أن تراكيز المواد المذابة خارج الخلية تكون أعلى من تراكيزها داخل الخلية، أو بمعنى آخر أنه كمية الماء خارج الخلية هي أقل من كمية الماء داخل الخلية، مما يؤدي إلى عبور الماء من الخلية إلى الخارج، وبالتالي يسبب انكماش في الخلايا. Therefore, the water will leave the cell by osmosis and cause them to shrink. فهذا النوع من المحاليل يسمى بالهايبرتونيك solution.